بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم المس آية. النهاردة بنكمل سلسلة شرح الحروف زي ما احنا متعودين. النهاردة هناخد حرف ازاي. أول حاجة زي ما احنا متعودين، بسم الله الرحمن الرحيم، بنقرأ حروف الهجاء، بنقرأها كلها على بعضها وبعد كده بناخد الحرف الجديد. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. عايزين نقرأ مع بعض يا حلوين. عايز أقرأ وانتوا تقرأوا ورايا، وتركزوا جدا في كل حرف والنطق بتاعه عشان احنا بنقرأ، عشان نراجع الحروف اللي احنا اخدناها قبل كده برضو. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. ألف باء تاء ساء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء. هذه حروف الهجاء. شطار يا حلوين، شطار. انا سامعاكم انتوا بتقولوا ورايا. يلا كمان مرة نقرأهم كمان مرة. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف باء تاء ساء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء. هذه حروف الهجاء. شطار يا حلوين. يلا بينا ننتقل على الحرف الجديد بتاعنا. يلا بينا نقرأ حرف ازاي ده معانا كده يا حلوين. الحرف الجديد بتاعنا هو حرف ازاي. ده كده حرف ازاي، ده كده شكل حرف هو زي حرف الراء بالظبط بس فوقيه نقطة. يلا الحرف ده اسمه ايه؟ اسمه زاي. يلا ننطق كده الحرف بأشكاله زي ما احنا متعودين. بسم الله الرحمن الرحيم. زا زي زو أز زا زي زو أز. يلا نقرأ بقى الكلمات اللي عليه. زا زرافة زيت زا زرافة زيت زرافة زيت زا زرافة زيت زي زر زينة منزل. بس هنا حرف ازاي هو جه هنا في النص، اما هنا في الأول وهنا في الأول. يلا كمان مرة. زا زرافة زيت زا زرافة زيت زي زر زينة منزل زي زر زينة منزل زو زهور زجاجة زكام. زكام ده اللي هو البرد. زو زهور زجاجة زكام زو زهور زجاجة زكام. أز مزرعة أزرق قزم مزرعة أزرق قزم. أز مزرعة أزرق قزم. كتابة الحرف زي ما كتبنا حرف الراء بالظبط يا حلوين، زي ما كتبنا حرف الراء بالظبط، وهنحط فوقيه نقطة. تلوين الحرف، احنا معانا الحرف كل واحد معاه اللون اللي هو بيحبه. انا لونته باللون اللبني، انتوا بقى كل واحد بيحب اللون اللي هو بيحبه يلونه بيه. يلا بينا نتعلم كتابة الحرف. يلا بينا نتعلم كتابة الحرف ده. هنا كده معانا السطر. بسم الله الرحمن الرحيم. هنعمل ايه؟ شرطة مايلة شوية فوق السطر وننزل بيها تحت السطر وبعدين نحط نقطة. شرطة مايلة فوق السطر وننزل بيها تحت السطر، ده كده الراء. يلا كده حلوين. شرطة مايلة شوية فوق السطر وننزل بيها تحت السطر، ده كده احنا كتبنا الراء. طب عايزين نكتب ازاي؟ هنحط النقطة. شرطة مايلة شوية فوق السطر وننزل بيها تحت السطر ونحط فيها نقطة. شرطة مايلة شوية فوق السطر وننزل بيها تحت السطر نقطة. شطار يا حلوين. احنا كتبنا كده حرف ازاي. يلا بينا ننتقل لتاني صفحة. هناخد أول حاجة ازاي في أول الكلمة. ازاي في أول الكلمة، وازاي في وسط الكلمة، وازاي في آخر الكلمة. حرف ازاي في أول الكلمة. حرف ازاي هو زيه زي حرف الراء. يعني ايه؟ يعني شكله في أول الكلمة هو نفس الشكل بتاع في وسط الكلمة، هو نفس الشكل بتاع في آخر الكلمة. هناخد كده أول حاجة حرف ازاي في أول الكلمة. حرف ازاي في أول الكلمة بيبقى شكله عامل كده، زيه زي حرف الراء في أول الكلمة بالظبط يا حلوين. زيه زي حرف الراء. معانا كلمة ايه؟ زيتون زجاج
زيتون زجاج. زيتون زجاج. يبقى ازاي في أول الكلمة معانا مثالين زي كلمة زيتون زجاج. طب احنا لو عايزين أقول لكم كلمة زيتون وكلمة زجاج هنا حرف ازاي، لو هنحط عليه تشكيل هنحط عليه تشكيل ايه، ولو هنا حرف ازاي هنحط عليه تشكيل ايه؟ عايزة اكون كأني بسألكم كده وانتوا تجاوبوا عليا. حرف ازاي هنا عليه فتحة. ليه عليه فتحة؟ عشان هنقول زيتون. شايفين فتحنا الكلمة زيتون. اما كلمة زجاجة زو شايفين عملتوا بقكوا ازاي؟ ضميتوا شفايفكوا كده، يبقى معناها دي ضمة، يبقى زجاج. زيتون زجاج. ماشي يا حلوين. معانا تاني حاجة ازاي في وسط الكلمة. معانا 3 أمثلة على ازاي في وسط الكلمة. زي كلمة ايه؟ غزال يوزع ميزان. غزال يوزع ميزان. طب عايزين برضو أسألكوا كده أقول لكم كلمة يوزع دي ازاي بتاعتها، لو هنحط عليها تشكيل هنحط فتحة ولا ضمة ولا كسرة ولا سكون؟ ننطقها كده تاني. يوزع. شايفين نطقناها ازاي؟ حرف ازاي فتحناه، يبقى نحط فوق حرف ازاي فتحة. يبقى لو نحط التشكيل فوق حرف ازاي هنحط فتحة. يوزع. طب كلمة غزال ز لا فتحة برضو فتحة. طب كلمة ميزان كسرة. ميزان. ماشي يا حلوين. هنا معانا تالت حاجة ازاي في آخر الكلمة. زي ما قلت لكم الراء وازاي في أول الكلمة هي شكلها في وسط الكلمة هي شكلها في آخر الكلمة. ماشي، يعني شكلها مش بيتغير. يعني شكلها مش بيتغير زي حرف الحاء زي حرف الخاء زي حرف الباء، لا هو شكلها ثابت. يبقى معنى تالت حاجة ازاي في آخر الكلمة زي كلمة خبز وبرواز. خبز وبرواز. كده حاجة معانا يا حلوين ازاي في آخر الكلمة زي كلمة خبز زي كلمة برواز. شايفين حرف ازاي شكله عامل ازاي؟ حرف ازاي اهو في آخر الكلمة، وكلمة برواز ما تغيرش شكله هنا هو شكله هنا هو شكله هنا ما تغيرش. هناخد تدريب معانا. أول تدريب ضع دائرة حول حرف ازاي. هنحط دايرة حوالين حرف ازاي. تعالوا نقرأ الكلمات. كلمة ايه؟ مزهرية وزيت وزورق. طيب فين حرف ازاي؟ عايزاكم كده توقفوا الفيديو وتحلوا انتوا السؤال ده مع بعض. يلا انا مستنياكم وتحلوا السؤال. يلا بينا نحل السؤال سوا. كلمة مزهرية فين حرف ازاي؟ ادي حرف ازاي اهو. ادي حرف ازاي تاني حرف في الكلمة. طب كلمة زيت ادي اول حرف هو حرف ازاي. كلمة زورق ده حاجة كده عاملة زي الكوباية كبيرة شوية زي ما احنا بنقوله اللي هو الحاجة اللي احنا بنحط فيها مية او عصير. اخر سؤال معانا هو قصير الحروف. معانا الحروف وهنوصلها. طبعا السؤال ده برضو بيراجع لنا الحروف اللي قبليها. تعالوا كده نقرأ الحروف مع بعض. زاي باء حاء زاي ألف. طب واللي هنا باء زاي حاء هنوصل اللي هنا. معانا هنا حرف الباء. فين حرف الباء هنا؟ حرف الباء هنا موجود هنا اهو حرف الباء. ادي وصلنا حرف الباء. طب حرف ازاي معانا 2 يبقى هنوصل حرف ازاي وادي حرف ازاي اهو. طب ومعانا اخر حرف ادي حرف الحاء. ماشي يا حلوين. هنا حرف الالف موجود؟ لا مش موجود، بس انا كاتبهولكوا عشان احنا برضو بنراجعه. وبكده نكون انتهينا من الفيديو، وان شاء الله تستنوني في فيديو جديد بنكمل سلسله شرح الحروف. وان شاء الله انزل لكم كمان فيديوهات حلوه جدا عن ازاي في املا وازاي كل الحاجات ان شاء الله باذن الله. ما تنسوش طبعا اللايك والاشتراك عشان يوصلكم كل فيديوهاتي الجديده ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه